شوف هنا رانا تحت الجبل تاع كاف الطالب. ها شو ورانا الربيع، الدنيا خضراء، calme، الحمد لله. السنة ما دنسوهاش كتنا، الطريق راهي مبلعة وقاعد كينا ما كاش الناس ما يجيبوش الخنز تاعهم هنايا. هيا وشو حتى العواد وهبطوا كي صابوا الامان، هبطوا لوسط الغابة. امين، مازالوا يدوروا دوك ربع عواد هنايا ولا خمسة ولا مش عارف شحال. مازالوا هنايا يدوروا. الله يبارك. هاو كيفاه سي الحاج. تشوفوا هذا الاخر الكبال داير حالة. ها هم العواد، ها انا وصلنا ليهم. الله يبارك. شو شو ما شاء الله ملاح، بداو يبراو. كتنا حشيش وقاعد هنا كي نزومي وك يخسر الفيديو. هيا ها نجروهم شوي، خليهم هم عيانين. ها ها ما شاء الله، عجبتني ديك القهوية اللي شو كي دايرة، قهوي ولا قهوية مانيش عارف. المهم لا مسخين لا والو، هم شابين والشعرة تاعهم راهي مليحة. هذا برك اللي راه يبدل في الشعرة، هذا المهبول هذا عندك ما يخافوا ما والو، سبحان الله. يا وليدي تقدم نبطحك بالحصان، عندي الحصان بالك تقول لك والله لا دار ليا بكراي ما ولد تيرا ليا. اقعد يا ودي انت تسكنوا، ها ما تعضوش نتوما برك. يا كش كش كش. اوه ما نعرف لهمش انا. هذا عندك بالخف يوجد لك كراي بيسكك شتو. راني نسوق فيهم مانيش عارف، يعجبوني كي يولوا يجروا كيما يجروا. وي ايه شفت كيفاه حبس هذا، موش باغي كاع يجري. هذا لك حل، هذا لك على يتباغي في ذيك القوية عندك ثان عندك ثان بيكوبليها بالسيف، بيكوبليها بالسيف. راني نقول لك بالسيف بيكوبليها بالسيف بالسيف. مالك اود، الله يهديك الله يهديك اود. ولد عمي voilà شد شد كيفاه هذه. على بالك normalement نسحقوا عليها الاوسكار هذه. إنسان لا مربب ولا لا مربب. شتو؟ اوه حي عطاتو بزوج. اوه سكاتو على بالك. هيا معليش وحده وحده، روحوا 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 ان شاء الله تتزوجوا وديروا الدراري وكاع الصوالح. روحوا. هذا مربب هذا باين، ويمشي وحده هذا. هيا لا هيا السلام عليكم.